أعزائي المشاهدين، السلام عليكم. وهاي البلابل مالاتي جواهن وجبة بخير وسلامة، الله يحفظهن. هذا هاي طبعا الماي ولا اول ما ياخذ الاكل ياخذ، سبحان الله، ينزله بالقاع، ينكته ينكته، وبعدين يعني بحيث يمردها، وبعدين يروح يوكل بناته. اللهم صل على محمد. هاي قدامكم. تعال. مثل ما تشوفون، القفص الثاني ب5.